الله نور السماوات والأرض مثل نوره. قال ابن عباس أي نور المصطفى صلى الله عليه وسلم. خلق الله الخلق، حديث أحمد، في ظلمة فرش عليهم من نوره فمن أصابه نوره فقد اهتدى. محمد لم يزل نورا من القدم. وظائف النبوة أن النبي صلى الله عليه وسلم سراج منير. إيش يعني سراج منير؟ يعني منور صلى الله عليه وسلم، منور. أستقبل البيت الحرام لدى الدعاء أم المصطفى نور العيون النواظر؟ فقال بل استقبل نبيك إنه الوسيلة للرحمن سر السرائر. راحلا بلغ حبيبي رسالتان بحرف من الأشواق يحلو هجاؤه. اللهم صل وسلم على طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، صلاة تخرج الداء من العظم إلى اللحم ومن اللحم إلى الشعر ومن الشعر إلى الهوى ومن الهوى إلى الفضاء.